أهمية تقييم العملاء في بوسطة. مرحبا بكم نجوم بوسطة. هنتكلم النهاردة على تقييم العملاء، أهميته وإزاي أقدر أوصل لأعلى تقييم. إحنا في بوسطة مش بنبيع منتج، إحنا بنبيع خدمة، والخدمة دي أساسها العميل. تقييم العميل مش مجرد رقم، لكنه مؤشر مباشر على أدائك ومستقبلك في الشركة. وأداء ومستقبل بوسطة في السوق. كل ما كان تقييمك أعلى، زادت فرصك في تحقيق مكافآت وتحسين مستواك في العمل، وزادت فرصة الشركة في الانتشار والتوسع. حالياً بوسطة شركة الشحن رقم 1 في السوق المصري، وده مش بالأرقام بس، ده بالأداء والتقييمات ورضاء العملاء. علاقتك مع العميل مهمة جداً. بعد استلام الطلب، كل عميل بيستلم رسالة واتساب بيقدر من خلالها يقيم خدمتك من نجم ل5 نجوم، وكمان يكتب أي ملاحظات. التقييمات العالية بتأكد إنك بتقدم خدمة ممتازة، وبتحسن صورتك داخل الشركة، وبتحسن صورة الشركة أمام العميل وفي السوق. وعلشان كده كلنا حريصين إن نوصل لأعلى نسبة تقييم. لو عايز تقييمات عالية، ركز على النقاط دي. 1. احترام الوقت. التزم بالمواعيد المحددة للوصول للعميل. 2. التواصل الفعال. اتصل بالعميل قبل الوصول، وإذا لم يرد ابعت له رسالة واتساب. 3. التعامل باحترافية. كن ودوداً وابتسم عند التسليم، وحافظ على أسلوب راقي. تأكد من سلامة الطلب. راجع الأوردر قبل تسليمه، وتأكد إن كل شيء مظبوط. 5. اطلب من العميل التقييم. بعد التسليم اسأل العميل بلطف إنه ما ينساش يقيمك، لأنه ده بيساعد في تحسين الخدمة. كلنا دايماً بنتطلع للأفضل. التقييم مش مجرد رقم، ده بيفرق معاك في حاجات كتير. تقييمك عالي، هتحصل على مكافآت وحوافز مادية. تقييمك ضعيف، هيتم إعادة تدريبك، ولو استمر الأداء الضعيف ممكن تأثر على استمرارك في العمل. التقييم دائم هي المراية اللي بنشوف من خلالها العملاء بتشوفنا إزاي. دلوقتي عرفت قد إيه تقييم العميل مهم. التزم بالإجراءات وقدم أفضل خدمة، ودايما اطلب من العميل يقيمك بعد التسليم. كل تقييم إيجابي بيفرق معاك، مستقبلك في إيدك. لا تنسى متابعة القناة لمزيد من النصائح والتوجيهات المهمة. شكراً لوقتك. لا تنسى إرسال رسالة واتساب لإرسال التقييم الخاص بك. شكراً لوجودك معنا في بوسطة. كان معكم محمد زيادة، كوتش النجوم.